السي عبد الواحد القيقي، عضو جمعية أجيال للبيئة، تشتغل أزيد من 25 سنة في مجال الصيد البحري، كذلك راك التجربة غير تخدم كيسن ديال الميدان البحري. من تلقى دخل إقامة مشروع ميناء الترفيهي ديال الحسيمة، من على السلبيات والناس الإيجابيات؟ أولا أشكر كثيرا الموقع ديال الت بريس اللي عطى أهمية قصوى لهذا الموضوع هذا. فيما يخص الموضوع ديال إقامة ميناء ترفيهي داخل ميناء ديال الصيد، وفي الحقيقة ما كيدي حتى شي طرف ولا شي حيز من الميناء ديال الصيد البحري اللي كاين دابا اللي كيستافدوا منه الصيادة، لأنه غيتقام موضوع ديال اللي كان كيشغلوا كتشغلوا القاعدة البحرية اللي الآن رحلات للناظور أو بصدد الرحيل للناظور. ثانيا بعض الإخوان كيتخوفوا أنه غيكون عرقلة للآخر. فيما يخص العرقلة، أنا بصفتي كملاحظ لهذه المسألة هذه كنلاحظ أنه ما كايناش تما شي عرقلة، والحيز اللي خاص اللي هو مخصص للصيد البحري غيبقى دائما هو نفسه. وثانيا اللي هو أساسي أنه كنقول الميناء الصيد البحري اليوم خصو معالجة، خص المهنيين يراجعوا أنفسهم، لأن الميناء الصيد ما كيجيش بالربح على المنطقة اللي كيوهمونا أنه كاين ربح وكاين مداخيل وكاين. ميناء الصيد في الحسيمة الناس اللي باغيين يتوسعوا مازال يكبروا الصيد خصنا نتحاسبوا معاهم على الصيد الحالي شنو كيديروا. كاين تخريب، كاين عدم الاخر الديكلاراسيون، عدم التصريح بالمبيعات، كاين تهريب الاسماك. اليوم في الحسيمه حنا كنعيشوا خصاص ديال الاسماك في السوق. لو كان كنعرفوا ان السوق كيتميز بمختلف الانواع اللي كانت موجوده سابقا، يا ودي ممكن حنايا نقبلوا هذه الفكره هذه ان هاد الناس هادو يتوسعوا في الميناء، ولكن يتوسعوا لاجل ماذا؟ انا هذا سؤال دائما كنطرحه. يتوسعوا لاجل باش يكملوا يزيدوا من التهريب ويزيدوا من عدم التصريح. كياخذوا الغازوال المدعم، بدون ما يصرحوا المبيعات ديالهم. ما يقارب 80%، وهذا تحدي كنتحدى اي واحد، ما يقارب 80% ديال المبيعات كتخرج خارج السوق. وفي هذا الشيء كيضرر البحري، كتضر البلديه، وكتضر لاسينيسيس. اليوم وقلناها مرارا وتكرارا ان البحار اللي كيخرج التقاعد اليوم كيولي عالة على المجتمع، كيولي عالة فقير جدا، كيبقى كيسعى على ولادو باش يكمل الحياه ديالو. علاش؟ لانه موالين الشي ما كيصرحوش بالمبيعات. موالين الشي بنفسهم داروا كتله تكتلوا باش يدافعوا انهم يكون عندهم واحد الميناء كبير. لاجل ماذا هذا الميناء كبير؟ ما كاين حتى شي مشكل انه يتوسع عليهم شي ميناء، ولكن شكون اللي كيربح؟ الناس ما كيربحوش، الساكنه ما كتعرفش السوق. دابا ما يقارب 50% ديال السمك المستهلك في الاقليم كيجي من الداخل، كيجي من العرايش، من كازابلانكا، من العيون، من اكادير. ومن هنا عامين غيولي 60%، وهكذا دواليك، الى ان نصبح ان الحسيمه الحوت ديالها بسبب عدم احترام قانون الصيد. اولا الصيد بالجر، مراكب الصيد بالجر اكبر مخرب للمخزون السمكي حاليا. كيصيدوا في اماكن فين كيتولد الحوت، وهذا الشيء تحت اشراف وكل شيء كيشوف. المندوبيه كتشوف، الدرك كيشوف، الجيش كيشوف. حتى شي واحد ما حرك ان هاد الناس هادو عندهم واحد لاباري سميتها لو في ام اس باش يراقبوهم. هاد لاباري هادي كيطفيوها وعينا ما نغوتوا انهم خصهم يشغلوها، لان الدوله خسرت الفلوس على هاد لاباري باش نعرفوا هاد الناس هادو فين كيصيدوا، لان ما كيحترموش قوانين الصيد. وهذا مشكل خصو يتعالج. عاد نهضروا على الميناء ديال النزهه ولا ديال الترفيه. حجوتي الحسين رئيس جمعيه تغارو هذه مزيانين ديال البحريين كيجيني تاع الصيد التقليدي موين الحسيمه.
فالتصريح هوايتين يسيد من خلال المشاكل اللي ديوسينا ونقارو يا الميناء الحوسيمة، ونتشكى ذانيتين الموقع نالت بريس، نتشكى الصحف اللي يتبعن مجموعة الخطوات اللي يوقعن ديال المشروع اللي ديوسينا ونقارو يتعلق بميناء النزهة داخل ميناء الحوسيمة. فنشنين وجهة نظرنا أموكرا نقبل في إطار الهيئة يجي نضمن الندوة، يجي نضمن مجموعة من اللقاءات المسؤولين يجي غاصن العلاقة أقرموي. أما كنت جانشين قيل الجمعية نغي جان يعني يتشرف تتبع المشاكل القطاع خاصة قطاع الصيد التقليدي يتكون 230 تغربة داخل الميناء، يجوافو و200 بحريين اللي يخدمن سجن بطريقة يعني متداومة. نتفن المشروع ديوسينا ونقارو يتعلق بميناء النزهة يتشكل 4 الإكراهات خلق قطاع الصيد التقليدي نظرا كيمين ديوي كي تصميمين زير حيواني يغيوق عندي غادي خير مثلا زكي الضيق يغيوق عندي ثواف المرسى يريد جاني الناط غير حد الساعة داك الشيء 200 مترو يثواف الموي يعني تنفسج بطريقة سليمة واضحة تيري رؤية واضحة. فبالنسبة للحيوضة غيوقع غادي يخرج الموي يعني خنقض حجب الرؤية يغارو بيدي تدفن ورد يغارو بيدي تفن، وخاصة دوسيت كي المنعطف اني مغساتيني كوربانيني الدوراني يعني ديج المشكل خانا شنين. وبالتالي نصبح الدربدة نتعرض للخطر كي غارو انا تفثوت تحصى يعني ديج المشكل لامقران ويتين توالد مشنين وجهة نظري ونيش انا مستقبلا توقع ديشين الكارثة يمكن وسيقي حد حساب، ولكن لو غنشين مادام اموققا المسؤولين يديوين المشروع ونشين المشروع نشكاريت نخاس لانه جبو اصلا قنضد المشروع وانما نزل نوضح 4 تمسرايين الاكراهات يديوسين كي اطار المشروع واليتين. فانت ما حتى توقعشين الكارثه ويتحملن داك المسؤوليه. هذا هو المشكل قالوها المشكل ويتبان شي نهار المشكل فعلا يتبان كي التصميم، ولكن على حسب المعطيات من توارن شنين تصرح الزاكس انت فوتيك شي حد بعين الاعتبار باش هذه حاول هذه غيا شي نحاس كي التصميم منين اني غادي ازون شي الموقع من احسن زكير مويي لانه الحوسيمه اموك تجا داكشي مجموعه من الشواطئ يعني قابله للاستثمار في مجال السياحه فايتي تمزكاروت، لانه السياحه البحريه تاع مجموعه من الاليات اللي غتجا الخصوصيات كي النزهه الترفيه قلنا الرياضه نربحها سواء دي موطوان نربحها سواء التجارب الشراعيه سواء الياخت سواء مجموعه كان الاليات اللي جات الاطار وانيتين. والحمد لله جات الفعاليات نغني كيتحمس المجال وانيتين يمكن خاص نديري وجهه نظر خاصه، ولكن بالنسبه لميناء الحوسيمه هتخمي انا مخلط كلشي شتفا توقع كي ضواتني الكارثه على حسب ضوات الاخرى على حسب التصميم اللي توري هذاك صافي 50 متر وهذه اذا مرة تلاحظ على حسب من توري النهار كي الواقع انه هني 3 نغلاقان 5 الشواطئ كي ناس ممنوع يجي تسكيتني لانه اصلا ديرونجاني وياني كي جا مصطفين يقطعوا مان كي بلايص لانه ني جا الخموطور ني غيجي شي حاجه الترفيه متخمي طايق بامان، ولكن ويكسي شي بعين الاعتبار وياني كي تعومان غير وياني كي يمان وشين اصلا وقعنا غير كارثه هذه شي 3 سنين. التفنيش بالمروبيخو وزينة ثغرابوت نضران غير ويان غوامان يعني يحفظ الله تعالى وهي بحريني تعرف رفيه ما غي موطوان يعني إيطايا يتوز ربي إيطايا، ولكن ما ناين ذاك سبور عيط بنادم يخص هذا يحتار بلايص بنادم يخصو تيتيف ما يتعوماني وذا تايتين صداع إجمالي ما يخصوش التسعين لأنه يما غيسترزق ذيني شكما راكش تساري ذوا يخص تسمع وما غا تساري، ولذا بوين توارا غامو كيتجاون نبدو مثلا غير شهرين شهرين ونبدو نتوارا دانيتين تضغطي حتى 50 نجي تسكيات دانيتين كي الحوسيمه اذن ينا مرو ثنا شي نغارمو تتفن تفغن سجن الطريقه زماكينيا على ما اعتقد وانا واسم واش التكوين ديال الميدان
واش هذا احتار من حد الناني قلت فيني قلت فوق مي غتجي العلاقه كالصايد ولذا ما يتجاش الميناء النزهه مستقل كيجو مكان تيري غاس الخصائصينس قلت فنقي ميناء النزهه كيتعلق بالسياحه يعني احساس كيما راه يوقع غير موي وني لانه الموي اصلا موي قنخدم ذاك مجموعه من الانشطه يعني وتجي وسنتي شوار راحتي ويعني غادي يسن استقر الميناء اني نتوري غيري نهار هذا الشيء ولكن على حسب الدراسه كي قمر نكتب الدراسه إيش الدراسه معقوله وما اني وتنعكس شي حاجتي يعني سلبي خلقيتها نيرشين حاجتي كيمي يتعلق المقترحات شنو ماشي وانا واش المانع سوى يخص كل طرف يتحمل المسؤوليه ماشي اصلا يمكن سيس من الهيئات قاعه ممكن جا ماشي وانا واش المانع نقرا ضد المشروع النيوي الفكره اشتفقت صائبه ولكن في نفس الوقت يخصص نخدم كنيس يغا خاص غياض سكور شيران شنين ورا الساكنه الحسيمه كمر لانه فعلا تفتقر يدقان مسرايين ويخصنا في نفس الوقت نستثمر كيما مجال السياحه شنو انا يتواري غير لحد الساعه ولكن زعما يعني المسؤولين كيتوران يوم يجي الصلاحيه كتصدق نروح نشني شي تيش مقترحاتنا تيش وجهات نظرنا تفاديا يمين تورا هذه يوقع نهار هذه الشيء ماشي قنوط ضد المشروع لا عكس المشروع مريقوال يقول لي اتجاه الاستثمار بمعنى مرمي سوق الاستثمار وهو يعني خلق مناصب شغل اشعاع المدينه دي تحسب ديال القيمه مضافه شنو انا وشي المانع سواء طلب زي المسؤولين اي مسؤولين اي جهه تكسي بعين الاعتبار كلمه مهنيه وشكرا. سي محسن الوزاني فاعل جمعوي أستاذ معهد التكنولوجيا الصيد البحري بالحسيمة وكاتب أول للنقابة الديمقراطية المستقلة للبحارة منطقة مشروع ميناء الترفيهي ذاك الحسيمة. بسم الله الرحمن الرحيم. تشكاخ الإخوان في الفرصة من ديال السيور نوضح بعض المعطيات يمكن ما مفهومينش بالنسبة ليوذان الحسيمة يعني كمجتمع وبالنسبة للبحريين رموي الحسيمة كشغيلة. من بين النقاط الأساسية لخاص ورخ وهو مشروع ميناء ترفيهي داخل ميناء الصيد. بالنسبة لنا في الميناء الصيد نحس بأن الميناء الحالي من ديجا القاعدة العسكرية البحرية حاليا يعني كتسخوان باش غادي نلقى الميناء الترفيهي من بين مسائل يعني الشين كمجتمع مدني وكنقابة نتورى بأن المشروع ونيتين وذي سورة ديج الضرر بالنسبة ولا تأثير الميناء من الصيد. دين بعض الإخوان أو الجمعيات أو أرباب الصيد قانش بأن ميديتاسيونات أريح الشاقي ضيازي غاروبا ذي كثين المهم مش العدد أخمي تساريح الشاقين يخن رغابين يخمي تيري دير مشتا ديج العدد ديال الكوارث اللي توقع يعني وتجيبوا ديال المرسى الحسيمان يخ مرسى دين شي نزرة ديال ميناء أكادير دين جن عدد ديال يغاروبا غاقن شحال كاين عادي نتصفن المهم عرقل نيانات المسار نيانات الصيد البحري وحتى أخمي تأثر المرور نيانات المسألة نيانات الإبحار خص تاوير وقت باش السفن يغاروا غير زيباب زكينا زي المرسى عاد باش يدير الحركات تدوري غير عدد الناس. بالنسبه لشي التواريخ بالنسبه للمرسى الحسيمه ودين هو الاكتظاظ غنخرج عدد ديال المراكب نحس بيه تسمى خيانات على رؤوس الاصابع
بالنسبة لنا شنو مقادين ينا الرصة يقال شنو دي أكادير جديدة نخينا الدار البيضاء نخينا دين وخا دينا يغاروبان كوميرس سكوش شحال مليار تقساس القطوني صغوان تيرين السونديكابل والناسية قطون طن تاع الزنطن دين يني حتى يغارقن. وفعلا دين يجن جانب بأن كل شيء المراكب الصيد البحري أو الصيد الساحلي أو القوارب حتى الصيد التقليدي غاس نتيج نوع ينات لاسيورونس غاس ينات لاسيورونس يتغطى ينات 100% لي ديغا توقع على في حالة الكوارث الطبيعية. وزيدون دين ينات مش سقان دين عساس كرة غرابو غاس عساس الناس يتقوم الواجب باش ينا تخمي تيري ربحان يخي تيري قي تزديج نتوارد ربحان تزديج نتوارد مثلا دعام ريال مني معروفين عينا دي العالم مني كمل وتجي ديال المغرب ياخدي ديال الحسيمان ياخدي طنجة فعلا. اما بالنسبه لنا الاخوان يقال بان يعني الميناء هذه الثا مثلا خيانات خمسة سخان خل المردوديه يعني خل الانتاج يعني خل العكس نشتواري خل العكس بان مش الطرف يعني بصفتي الشخصيه تعويض البحاره المضربين ايام الثلاثاء والاربعاء والخميس والجمعه لان الجمعه يوم عطله يخص يستخرسن ذانيتين مش انادي او يعني السلطات المختصه ذي الميدان وهي ينات المندوبيه الصيد البحري يخصها أترغم يعني أرباب المراكب أضعوضني بحرينا يعني نشين مرنت ورا الجانب الإنساني والاقتصادي يعني ينات نو بحري توارد كارثي يعني إجنا إرا يمكن إرا يتشتصن شويت من زيارة جوادي إرا ودين بولغالا روح نهار ينات المواطن العادي أو المواطن شنو مرنقى المواطن المتوسط ويقيم يوض يتسمى العتابة الفقر تشمل حتى ديالات الموظفين يرو من قاجنا شين ديالات الطبقة المتوسطة روح حاليا وتجي الطبقة المتوسطة. وثانيا بالنسبة إلى المرسى يعني أي مشروع يستغينت غاد مدينة غا الحسيماني غا الإقليم يعني مشروع يبشر خيرا لا غا يتسمى خصنا نفهم جوج حاجات بان المشروع اللي تسن يعني غا مدينتنا غا الاقليم خص يستافد من المهنيين في الاولى يعني علاش نتوارد نيجي عدد ديال الجمعيات تنشط في المرسى او في الميناء في ميناء الصيد اخمن خزاو يستغلان المرافق يستغلان الجميع واحد يجي نوع نيات اليونان وغاس نورد يجن علاقة أقربها أخمي تراح يناثو بحري نتا يتراح يسرق هوا ذكينا ديال الجمعية يسيت سطات 6 درهم هادشي لا يعقل خصها تيسو 2 درهم يا بحري أخمي دي تزكينا زي المناطق البعيدة هادي صغيرة غمينة الحسيمة هادي نقلنا على الأقل بعدا هادي قلنا نو مقان كاسا ديال المار دار البحار لا ميزون دو ماغان يسقان هادياس هذه فين عام سيدي مي غايطاس هذه في مي غايدوش هذه في من غايش زيسين مع المدة دي خدم هذه بدات قطع الناس يا ملايين موجود كانت عالميا موجود مش يعني النداء يتوجه يعني الأرباب ولا للجمعيات اجتهادا هذا في النجنية نتيجة المخرج أولا يتم بحري الدافع عن بحري هو الأول ما راديش المكتسب تداوي بحري وجات تسكت تسبدل يعني يجن 2500 بحري ولا بحار تسبت النهار يعني علاش خرج المشروع قوثقن من على الهدف الناس هدف سي دو ديفلوبمون خميس سوار لو ديفلوبمون هذين لا كرياسيون دومبلوا خميس سوار لا كرياسيون دومبلوا هذين يناتم لو سوي دو بوفروتي ويتكس ويتغمشا يدوكري ودان تفينت وحتى المنطقة التجار نفينت الانتندين لي زوطيل نخدينات استفادن ذين يجن فكرة تشقن بعض الإشاعات قانا شاو الدقة قدسنينات قدسني ودان الخليج قدسني ودان زنقينات والسينق زي مايس زي مارس ولا مايس هذا ماشي منطقي هذا السور ديال الواقع
وزيدون يمكن الدور شي حاجه غينت غادفا. علاش الدور غادفا نهاو مياسيني غاروبا ينات الشباك العائمه ولا الفيلي فلوطون من يوقع عوضا ارباب المراكب. بار كونتر ذانيتين البحاره يتجاني تسمى ذانيتين مستهدفون ماغا واش نجين واش نعوض نشانيتني والنير يخدم النهار ويخدم والنير مثلا غاسينا في حنجيان يمكن وقعت بزاف وقع بزاف ديال التشردات وقع بزاف يعني بزاف ديال الحوايج اللي ما يعني الانسان وتيتخيس لا يخفنس وراء حتى يلعب الناس. ولهذا بالنسبه يودان يتمثل البحاره لا جمعيات ولا ارباب الصيد ولا تجار السمك ذين يجن عدد نتمسراين يجن عدد ديالاتنا ومقاشين دي ريفورم خصها تجتهد دانيتين أقرب نهار في الدايس 45 35 بين 25 35 هذا الشيء لا يعقل. خصنا نفكر حتى ديال الجانب الانساني تعيشوا بحال غرباء بحال نهار غرباء ماشي تعيش ازمات ديال لي زاكسيدون ديال تمشي سقان حوادث الشوق يجن عدد ديال مسرايين توقيعا. علاش هو البروده واللي غتسقسي النهار مرتاح بغربها واللي غتسقسي شي نقارش واللي غتسقسي شي نقي تقصي يحروها واللي غتسقسي شي نقي زمان نهز ديجا هذين تمسرش ديالنا دي غوطريت لا غوطريت ديالنا الوخانيين ديالنا لو سوي ديالنا لاج حتى 65 65 عام 65 عام مش غنخ او ماشي غنخوها نشقاق بان 65 الطاس خصها تبدا 55 بحال هذيك السيانات راه غوطريت 55 وزيدون يجن حاجة مهمة بزاف بأن ينات نهارا انت في كل شيء القطاع العمومية ولا القطاع الخاصة استفدن سيانات الجمعيات الجمعيات باش يسقان لي زاسوسياسيون دانتيغي جينيرال مشنويين في قطاع الأراضي سيجن الثمن بسيط وشي نسن بأن ينتي بحريين قطاع الناس 18 ديمية ديال 5 ديمية تراح غينات تراح لا كومين روغال مخينة البلدية من الحسيمة دين 13 ديمية تراح لوفيس لوين بي يعني المكتب الصيد البحري. خص يجنوا علينا خص يجنوا على الاجتهاد بعدا اخوانا خصنا ننظم كينا ديال الميدانوانيتين للرقي سيانس المستوى نعيش وبحري حيت نهار ما تبقى بحري نبقى حتى الطوال نسقى العائلات غادي نجي عدد العائلات نهار ما ودي والو ذي وشا ما غير حيانات ما غير حنت العائلات تشرد وزيدون اللي نجي مسألة جدا مهمة بزاف وهي شقاق بأن تفكير الديانات دي يعني تفكير ديال المدونات أن إصلاح المنظومة الصيد البحري أذانين الديانات مثلا دي الرخص ديانات نغاروبا انتوشني مهنيين تجيبوا التجار مهنيين أي إنسان ديالنا حيس وشنينات مثلا الرخصة نسني روا قيمة وقت حتى ديالنا تخميت نقال الرخصة زي بنادم غا بنادم تبدي جن بنادم تبدي غاسورة جن علاقة ربحها كيف يعقل بنادم وغاسورة جن علاقة ربحها تشداس العام سيدي الرخصة نينا وغاربوني في الصغا غاربون بالعكس خص يستبدو بحري خص تقليص نينا مش سقاني بحريين خصها يانا مش المسألة هي ثانيتين هذه سيفكا بنادم بحريين نهار 35 خصها مش دي أوروبا الملايين ديال إصلاح المنظومة ديالنا الصين البحري يدور نهار غاربو دايس 50 متر تفقد دايس 10 بحريين اللي تفقد دايس هنا غاربو تفقد دايس 5 بحريين ديجا المردود. بالنسبة لمواسقان واخا مخطط السي محسن في حالة مركب أزمن ضوابط إعطاء الرخص مثلا ياك أو تسليم الرخص للمراكب
روخ قد ظروفاتنا أنه هذاك المشروع الميناء الترفيهي مع العلم أنه ديري الضيق من داخل روخ الحوض الميناء غير الضيق والجمالية ديري سلبي بالنسبة للرمويين بالنسبة للجميع. أظن بأن يعني إنجاز مشروع ميناء ترفيهي داخل ميناء الصيد لا يشكل أي خطر ولا أي ضيق على الميناء، حيث انطلق زوج الحاجات ذين نهار اللي كندير صيد الميناء شيء تشوفوا ديالنا تنشوفوا الاختصاصيين من الجانينات الانجازات لي زيتود دو بروجي لا العكس ذين يودان اكفاء دين دي زانجينيور كومبيتون ديال الميدان وفين بان الانجاز المشروع عوانيتين يتهدف ديرو ديفلوبمون نيج المنطقه ويتيذبوا تضييق خجنينا خجن النشاط. بالعكس شتوريخ مانا اني ايجابي، ولكن ايجابي يخصها يستفدن مرادين من الفعل يستفدن بالدرجه الاولى